السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسباب التبول اللا إرادي عند الأطفال أثناء النوم. التبول اللا إرادي عند الأطفال أثناء النوم يعد التبول الليلي اللا إرادي من المشاكل والأسباب التي تؤرق الأسرة والطفل نفسه، لما لها من آثار نفسية سلبية عليه، وخاصة كلما تقدم في العمر. هناك نوعان من هذا المرض، هما التبول اللا إرادي الأولي، ويستمر مع الطفل حتى بلوغ عمر 5 أو أكثر، ويكون السبب فيه تأخر النمو اللا إدراكي بشكل عام أو أسباب نفسية. أما التبول الثانوي فيكون الطفل فيه قد توقف عن التبول ل6 أشهر ثم عاد للتبول، ويكون السبب في ذلك العديد من العوامل التي سنتطرق للحديث عنها فيما بعد. أسباب التبول اللا إرادي عند الأطفال. من أسباب التبول اللا إرادي عند الأطفال الضغوط النفسية. يتعرض الطفل لهذه الضغوط بسبب الخلافات المستمرة بين الوالدين أو المشاكل في المدرسة، وهي من أهم العوامل التي تزيد من فرصة التعرض للتبول، وخاصة أن الطفل يشعر بالخجل والذنب والخوف من سخرية إخواته. العامل الجيني. المشاكل الصحية كالإصابة بمرض السكري والإمساك المزمن أو التهاب المسالك البولية والمثانة. تأخر في النمو بشكل عام في كثير من الحالات، وهو ما يعرف بمتلازمة داون، حيث يكون النمو اللا إدراكي متأخر، مثل الإصابة بمرض نقص التركيز وفرط النشاط أو بعض الأمراض العصبية كشلل الدماغ. بعض العوامل غير المؤكدة في احتمالية زيادتها من نسبة التبول اللا إرادي كالنوم المتقطع للطفل، أو أن تكون الأم مدخنة، أو أمور تتعلق بالعرق. شرب كميات كبيرة من المشروبات التي تحتوي على مادة الميثيل زانسين كالشاي والقهوة والكولا. علاج التبول اللا إرادي عند الأطفال. في كثير من حالات الأطفال الذين يعانون من عدم التحكم في البول أثناء النهار، يجب إخبار الوالدين بأن الأمر طبيعي وسوف يتوقف مع الوقت، ولا داعي للانزعاج والقلق، حيث يمكن اتخاذ بعض الخطوات لعلاج هذه المشكلة، ومنها التأكد من عدم شرب الطفل كميات كبيرة من السوائل، وخاصة من بعد فترة العصر. كما يستحسن تجنب شرب الطفل الشاي والمشروبات الغازية. ضرورة ذهاب الطفل إلى الحمام قبل النوم لإفراغ المثانة من البول. عدم معاقبة الطفل أو توبيخه والسخرية منه، فهذا السلوك يجعل الحالة تسوء. استخدام جهاز شبيه بجهاز الإنذار، حيث يستشعر البلل ويطلق ما يشبه الصفير لإيقاظ الشخص من النوم، ويستخدم هذا الجهاز لمن هم فوق 7 من العمر. وصفات طبيعية للتخلص من التبول اللا إرادي. مسحوق القرفة، ويكون من خلال إضافة معلقة من القرفة إلى طعام الطفل، وهو من أبسط العلاجات المنزلية لإيقاف التبول اللا إرادي عند الأطفال. الأملج أو ما يسمى بعنب الثعلب، حيث يستخدم في كثير من العلاجات، وخاصة للتبول اللا إرادي، عن طريق سحق لبه وإضافة ملعقة عسل إليه وكمية قليلة من الكركم، وإعطاء الخليط للطفل قبل النوم. زيت الزيتون، ويكون من خلال دهان منطقة أسفل البطن بالزيت الفاتر. شرب شاي الأعشاب، حيث يتم غلي كوب من الماء ووضع كمية من شاي الأعشاب إليه وإعطاؤه للطفل. ودمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.